بصوا عشان نعمل الخميره في البيت هيبقى عندي هنا ده ايه، ربع كوبايه ميه زي ما انتم شايفين كده، حطها في برطمان، اي برطمان عندكم. ده ربع كوبايه ميه. بصوا هحط معلقه صغيره خالص، يعني اقل كمان من معلقه، نص معلقه خميره صغيره، شايفين؟ معلقه شاي، نص معلقه خميره فوريه. تمام. وهعمل ايه كمان؟ وهحط طبعا الميه، عايزه اقول لكم ان هي تبقى، بصوا يعني زي دمعه العين. وهحط ايه، معلقتين كبار، معلقتين برده شاي سكر. تمام كده. عايزه اقول لكم ان يعني الخميره دي تعجنوا مثلا بيها ايه 5 كيلو دقيق. وهحط كمان معلقتين كبار من الدقيق، بس كده، معلقتين كبار من الدقيق. وايه اعمل ايه بقى تاني؟ هقفل البرطمان كده كويس كده، وارجهم بقى ايه كويس قوي كده مع بعض لحد ما يترجوا تماما. سيبيهم بقى ايه حوالي مثلا نص ساعه. هتلاقي ان البرطمان ده، شايفين يعني هو البرطمان ده ايه، مش عارفه الاضاءه كده واضحه ولا ايه، البرطمان كده ايه يعني اقل من نصه بشويه. هتلقوا البرطمان ده كله اتملى زي ما انتم شايفين كده. نحطها بقى نص ساعه ونرجع نشوف. شايفين بقى؟ ادي ايه، كنا عاملين ربع البرطمان، شايفين اهو الكميه دي يا جماعه؟ الله اكبر. شايفين عمل ازاي؟ اول ما فتحته الكميه دي بعجن منها 5 كيلو دقيق. انت تاخدي على قد احتياجك وتحطي الباقي في التلاجة عادي جدا. بيفضل في التلاجة لمده اسبوع، وفي الفريزر لمده شهر شهرين. شايفين؟ وكمان بقى الطريقه دي كمان حلوه في ايه، انها بتخمر العجين في ثانيه. في ثانيه تكون مخمره لك العجين، ما بياخدش وقت خالص. شايفين اهو؟ من نص معلقه صغيره من الخميره عملنا ايه؟ الكميه دي بقول لك بعجن بيها 5 كيلو دقيق. خدي على قد احتياجك وحطي الباقي في التلاجة. يا رب الطريقه تكون عجبتكم وافادتكم. شكرا لكم والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.